السلام عليكم، اهلا بيكم حبايبي في فيديو جديد. النهارده مع بعض هنتعلم فكره جديده برضو لفن الكروشيه. الفكره النهارده وغرزتها سهله جدا وبسيطه. تمام. الفكره اتعمل في البلوزات وفي الجاكيت وفي السرير، مفرش سرير، سوري، ومفرش سفرة برضو هتبقى حلوة، بتبقى وكوفية وسكارف. يعني ممكن تستخدميها وتستغليها في حاجات كتير جدا ومشاريع كتير جدا، وبتعيد عليك كمان بنفع لو عملناها للأطفال في بلوزات صغننة كده ورقيقة، خصوصا ان الغرزة سهلة قوي قوي. تمام. هي تكرار سطرين، فهنعملها مع بعض بسهولة وبساطة، خطوة خطوة هنتعلمها مع بعض، وإن شاء الله كل المبتدئين هيبقوا محترفين معانا. يلا بينا نتابع مع بعض فيديو النهاردة. هنبدأ مع بعض ب34 غرزة سلسلة. طبعا اللي عايز يزود يزود، وبتقفي في المكان اللي انت عايزة تعمليه بتقفي فيه. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34. وبعدين 1 2 3 4 هناخد الخيط وبندخل في أول واحدة، ونعمل عمود وعمود تاني كده، التلاتة العمود الأولانيين. بناخد الخيط نعمل 1 2، وبناخد الخيط وبنعد 1 2، وفي التالتة هنا بندخل عمود وكمان عمود وعمود تالت، 2 سلسلة، 1 2، وفي التالت 3 عمود بلفة. هنمشي كده لغاية ما نكمل السطر بتاعنا وارجع لكم تاني. عملنا عدد سلاسل زي ما انتوا عايزين وعواميد بتاعتنا. تمام. انتوا ممكن تعدوها مثلا لغاية هنا بس، وتحسبوا عدد السلاسل اللي انتوا عايزينها، وتوقفوا لغاية الجزء دوت من الحمويد، وتعدوا السلاسل من تحت وتظبطوا المقاس اللي انتوا عايزينه بالظبط. تمام. هنيجي مع الخيط ونيجي نمسك، نعمل غرزة حشو ونلف الخيط، ونيجي في نفس المكان هنا في أول غرزة نعمل غرزة حشو، 2 غرزة حشو، 3 غرزة حشو فوق كل عمود غرزة. وبعدين نيجي على الغرز هنا في 2 غرزة، بندخل غرزة ونعمل التانية. تمام. وبنيجي على العمود اللي ورا غرزة، 2 3 غرز، وفي الفراغ كمان نعمل الغرز بتاعتنا. تمام. بنمشي بالترتيب ده، غرز حشو في كل العواميد والغرز اللي معانا. المكان الفراغ اللي فيه غرزتين بنعمل غرزتين حشو، وفوق العواميد بنعمل العمود التلاتة بنعمل 3 غرز حشو بالشكل ده لغاية آخر السطر. اهو بيتفرد معانا مش مشكلة، وفي الأول بيعمل معاكي عشان ايدك ماسكة الشغل انتي ومش بصي اهي اتفرد معاكي عادي. تمام. اكمل انا وهرجع لكم تاني عشان اوريكم الشكل النهائي للسطر. جينا هنا لاخر السطر، وزي ما انتوا شايفين اهي الغرزة باخدها من ورا، الغرزة السلسلة التالتة باخدها من ورا كده وادخل فيها بالابرة وبعمل غرزة حشو، وبعدين بطلع 1 2 3 وبلف الشغل وبدخل في العواميد دي، كل عمود اعمل عمود بحيث يبقوا 3 عمود بلفة بالشكل ده. تمام. نعمل 3 كده، عملنا 3 عواميد، بعدين 2 سلسلة، وناخد الخيط ندخل فوق العمود اللي عليه الدور اهو، ونعمل
عمود، 2 عمود، 3 عمود، سلسلة. برضو ندخل على العواميد، 1 والتاني، تالت اهي، واخدين بالنا، سلسلة، وندخل في العواميد ال3 نعملهم. وعلى فكرة ان هي برضو بتاعت الغرزة سهلة، ناحية السطر يعني، قصدي ان هي سهلة جدا. تمام، نفس الخطوات، مش بنعمل جديد في غرزة، سهلة جدا. غرزة عبارة عن يعني غرزتين بنكررهم، هي غرزة عمود بلفة وغرزة الحشو، هي بنقعد نكررهم لغاية لما نخلص. أي كوفية أو سكارف هتعمليه هيبقى مش مكلف وسريع جدا معاكي، عشان الغرزة مش مليانة قوي. وادي آخر غرزة في الحشو، بنعمل عمود زي ما انتوا شايفين اهي، يعني 3 عمود حشو، 3 عمود ماشي. وبعدين غرزة السلسلة بنلف الشغل في نفس المكان، بندخل نعمل غرزة حشو، أول واحدة، تاني واحدة، تالت واحدة، وهكذا. في الفراغ 2، وفوق ال3 عواميد، كل عمود فوقيه غرزة حشو بالشكل ده اهي النتيجة بتاعتنا. ودي لما كبرته معاكم شوية كده بره الكاميرا، عشان يعني الوقت ميبقاش، يعني مش هيكفينا نقعد فيه براحتنا، فعملته كله زي ما انتوا شايفين. بصوا النتيجة هايلة جدا ومتماسك معاكي. لو حبيت تعملي جاكيت كمان هيبقى الأطفال. وإن شاء الله بإذن الله أنا هنزل لكم اللي هي الحردات بتاعت الكم، وكمان حدات الصدر بتاعت ال7 والدايرة بإذن الله، بس ربنا يذكرنا. بكده يكون خلصنا الفيديو بتاعنا وشوفنا النتيجة بتاعت الغرزة. استمتعنا مع بعض بالفيديو وشوفنا حاجة جديدة وتعلمنا حاجة جديدة. يا ريت مع بعض اللي قدر ينفذ الغرزة وقدر يعمل حاجات حلوة معانا على القناة، يا ريت يكتب لي في التعليقات أو يشارك معانا في الصفحة، والصفحة بتاعتي بنفس الاسم بتاع القناة. شكرا ليك جدا على كل اللي استمتع معانا وقعد معنا لغاية دلوقتي. أشوفكم بخير إن شاء الله، إلى اللقاء، مع تحيات جهاد أنصار.